عندكم هاد l'écran هادي 10 pouces. بالنسبة للثمن ديالها ناقص par rapport la concurrence. وهادي بلاصة conducteur ملي كتكونوا سايقين. Boîte automatique DCT، 7 ديال les rapports. BAIC X55 من احسن الاختيارات اللي تقدروا ديروا. Design ديالها الطوموبيله راه futuriste، كاميرا 360 و toit panoramique ouvrant اللي كيزيد في الجمالية ديال الطوموبيله. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير على خير. مرحبا بكم في review جديد على طوموبيل جديده. مراجعه ديال اليوم كما كتبان لكم غادي تكون على BAIC X55 2025، la première génération، SUV صينية عصرية وعملية وفيها اخر تكنولوجي. غنشوفوا ال design intérieur extérieur ديالها، كما العادة غنديروا لها test drive في الاخر. الطوموبيله اللي كاينه في la maison BAIC، اللي جاو في البرنوسي، اللي intéressé وعجباتو بغى اي موديل ديال BAIC، غتلقاو numéro ديال لبنى تحت ال description، تواصلوا معاها. الا كنتي جديد اول مرة كتفرج فيه، ما تنساش انك t'abonner، دير j'aime وخلي شي commentaire زوين تحت، ونبداو على بركة الله كما العاده. Let's go. هذا هو الجيل الاول ديال BAIC X55، وهاد ال finition اللي قدامكم ال haut de gamme العامره اللي تلقاو في la maison اللي سميتها LV4. مقدمه ديال السيارة كما كتبان لكم moderne و futuriste، ال design ديالها très spécial، les feux راه كيجيو فيها full LED، هاد ال signature lumineuse ديال الشكل ديالها très spécial، فيها واحد l'effet étoilé وفحال الشكل ديال شي flèche، وما فين كيشعلوا les feux de jour ولا clignotants فيها séquentiel dynamique، وهاد ال bande ب noir brillant اللي كت relier les feux de jour، les prises d'air كما كيبانوا لكم في التخيلات هنايا، و l'inscription Beijing هنايا في ال capot بال chrome. Beijing راه هي بيكين، العاصمة ديال الصين. هاد la calandre الكبيرة diamantée فيها واحد l'effet 3D اللي كتعطيها حتى واحد design زوين بزاف. حساسات marche قدام، فيها aide au stationnement avant arrière وكاميرا 360 و les prises d'air عندكم حتى في هاد ال bas de bouclier اللي كيبردوا ال radiateur، وال capteur اللي كيعاون في les aides de conduite، وكاميرا اللي كاينه في pare-brise قدام. طوموبيله راه عامرة فيها اخر la technologie، freinage d'urgence، régulateur de vitesse adaptatif، aide au maintien dans la voie، reconnaissance des panneaux signalisation، ال capot nervuré في الجناب. بالنسبة لل motorisation راه كتجي فيها essence 4 cylindres en ligne 1.5 litre turbo، ك développer 185 chevaux و 275 نيوتن متر في ال couple. غادي ندوزو الجنب، فيها park assist، كتلقى بلاصة وكت stationner automatiquement، passage de roues بال plastique، و les jantes كيجيو فيها 19 pouces aluminium، الشكل ديالهم simple وزوين، و les étriers كيجيو فيها بال gris. الكوك ديال rétro ب noir brillant، rabattable électriquement، فيهم répétiteur ديال clignotant، كاميرا 360 و détecteur ديال l'angle mort، و poignées rétractables كيخرجوا كيدخلوا كيعاونوا في l'aérodynamique ديال الطوموبيله. عندكم ligne de vitrage هنايا بالكروم هابطة حتى لهاد ال partie اللي زوينه، وهاد الشريطات اللي كيتعاودوا بزاف في الطوموبيله، les barres de toit حتى هما كحلين، وعندكم هاد les side plates اللي كي protéger البيبان، وفيها toit panoramique ouvrant اللي كبير وكيعطي واحد design زوين بزاف. و de profil SUV coupé، الشكل ديالها رياضي، طول ديالها 4 متر و 62 سنتيمتر، بوا ديالها تقريبا طون 625 كيلوغرام. عندكم lanterne requin ب noir brillant اللي كيعطيها un aspect sportif، و double baquet اللي الشكل ديالو tuning، وهنايا عندكم troisième feu stop. Les extensions حتى هما ب noir brillant، و les feux arrière full LED، الشكل ديالهم حتى هما très spécial agressif، وفيهم واحد l'effet هنايا étoilé interactif LED pixel، و les clignotants لور séquentiel dynamique. هاد ال bande ب noir brillant اللي وسط منها عاوتاني l'inscription Beijing هنايا بال chrome، rappel ديال BAIC هنايا بال chrome، Beijing Automotive Industry CO، وكاميرا من الاصل 4 اللي كيعطيكم vision ديال 360 درجه، وديال X55 plus حتى هي بالكروم في الجنب، وهاد ال diffuseur ب noir brillant اللي فيه حتى هو هاد الشريطات كما قلت لكم اللي كيتعاودوا بزاف في الطوموبيله. ال coffre بطبيعة الحال راه فيها électrique، حاجة اللي عملية، واللي ال volume ديالو عندكم 350 لتر، صغير شوية مقارنة ب la concurrence. ملي كتهبطوا la banquette arrière كتقدر توصل حتى ل 1460 لتر. عندكم هاد coffre bagages كما كيبان لكم هنا، واحد prise 12 فولت في الجنب، و les rangements كما كيبانوا لكم في الجناب éclairés، وكتسد بهاد البوطونه électriquement. لور ديال الطوموبيله حتى هو راه futuriste moderne و très spécial، ومن هاد 3 quarts arrière الشكل ديالها كيبان sportif، surtout مع هاد spoiler كما قلت لكم اللي الشكل ديالو tuning. ال volume ديال ال réservoir 53 لتر، l'espace اللور راه قاد بزاف، طوموبيله راه familiale، كاين مساحة هنا كافيه فين نريحوا ثلاثة الناس مرتاحين. عندكم l'empattement ISOFIX، كراسة ديال الدراري الصغار، و accoudoirs اللي فيها les porte-gobelets، climatisation راه كتوصل لور. عندكم واحد port USB type A، والحاجة اللي مزيانه هو tunnel de transmission ما كاينش هنا، donc حتى الثالث اللي غادي يكون راكب الوسط غادي يكون جالس مرتاح. بلاصة ال conducteur اللي عصرية وزوينه بزاف، حنا غادي نتعرفوا عليها دابا. عندكم هاد ال vue هادي ديال toit panoramique ouvrant اللي كتزيد في الجمالية ديال الطوموبيله، les poches هنايا، المساحات ديال التخزين، واحد البولات هنايا في الجنب الناس اللي راكبين اللور، و les vitres اللور راه حتى هما électriques و poignées على شكل بومغونغ بالكروم. وغادي نعاودوا نضربوا عليها اخر دوره كما موالفين كاع les vidéos. خليو لي les commentaires ديالكم اللي كنقراهم تقريبا كاملين وكنجاوب عليهم. مقدمه ديال السيارة moderne و futuriste، والساروت ديالها هو هذا، فيها keyless entry، نظام الدخول بدون مفتاح. الساروت حتى هو شيك فحال الشكل ديال مرسيدس اللي عندهم شراكة مع BAIC. دابا غادي تعرفوا على l'intérieur. اللي حتى هو راه moderne و futuriste كما قلت لكم. وكما العادة كنبداو ب contre-porte، les vitres راه بربعه électriques، هنايا fermeture centralisée، وفاش كتوكيو les vitres اللور لمسات piano black، les rétroviseurs راه électriques و rabattables، بوانيات بالكروم كما قلت لكم، الشكل ديالهم حتى هما très spécial، وهاد ال bande بال chrome. وشوفوا les lumières d'ambiance تبارك الله، هاد الشكل ديالهم فيهم واحد l'effet cristal، كاين plastique moussé، les qualités ديالهم مزيان، cuir noir، les surpiqûres هنا verre électrique، مساحة ديال التخزين في الجنب، و les enceintes فيهم rappel ديال بيجين كما كيبان لكم. les sièges راه كيجيو فيها électriques، support lombaire، cuir noir، chauffant، ventilé، و baquets sportifs، الشكل ديالهم رياضي، و les surpiqûres verre électrique و rappel ديال بيجينغ هنايا عاوتاني في l'appui-tête. وكندخلوا لداخل، اول حاجة ديما كنديروا start engine باش نشوفوا هاد l'intérieur كما كيبان لكم، حتى هو عصري وزوين بزاف. عندكم هاد ال volant هذا multifonctions، simulé cuir noir، méplat sportif، les surpiqûres بالكحل à 3 branches، لمسات هنا piano black و rappel ديال بيجينغ هنايا بالكروم. في هاد ال face عندكم raccourci ديال كاميرا 360 اللي كطلع لكم في l'écran info divertissement، وفاش كتبدلوا les informations ديال virtual cockpit 10.25 pouces، pression des pneus، consommation، حتى l'affichage راه كيتبدل كما كيبان لكم، وهاد bouton favoris personnalisable. face الاخر تليفون كتجاوبو كتقطعو، commande vocale، فاش كدوزو الراديو، playlist ولا ال volume ديال الصوت، l'allumage des feux راه فيها اوتوماتيك، كاين clignotant ولا appel phare. ولتحت عندكم régulateur limiteur de vitesse، وفيها régulateur adaptatif كتعبر distance ما بين الطوموبيله اللي قدامكم، و les essuie-glaces راه فيها اوتوماتيك حتى هي، détecteur de pluie. وال virtual cockpit هذا هو الشكل ديالو، واضح حتى هو وعصري، وكي afficher لكم كاع les informations ولا غادي تحتاجوا. les buses d'aération الشكل ديالهم très spécial، دايرين هنا بال chrome piano black، وهاد اللمسات عاوتاني verre électrique assorti مع les sièges. كاينين جوج هنايا ووحده على شكل L في ال face الاخر. وهنايا عندكم هاد l'écran tactile 10 pouces اللي فيها système multimédia flottant، compatible مع Apple CarPlay، الشكل ديالها très spécial. كاينين des raccourcis في الجناب هنايا، كاع ال réglages كما كيبان لكم. ال home فاش كترجعوا، climatisation كتجي فيها automatique bi-zone، وهاد la console centrale flottante بحال شي vaisseau spatial تبارك الله. تحت منا كاين واحد l'espace de rangement كبير، واحد prise USB type A، واحد ال rangement كما كيبان لكم هنا في هاد ال matière antidérapant، لا حطيتو شي حاجة ما كتحركش، ودايره piano black. وال levier de vitesse الشكل ديالو حتى هو très spécial، boîte automatique DCT فيها سبعة ديال les rapports كما كتبان لكم، reverse فاش كطلع لكم كاميرا 360، ال vue من الفوق مع هاد les lignes de guidage directionnelles dynamiques كيتحركوا اللي كتعاونكم في stationnement. كاين neutre، point mort، هنايا drive باش كتسوقوا، ملي غادي نهود غادي دوز mode sport directement كما كت afficher لكم في ال tableau de bord. و parking راه جا في هاد البلاصة كتعطيكم l'indication. frein à main électrique داير بهاد اللمسات كما كيبانوا لكم حتى هما بال chromage، les porte-gobelets دايرين بهاد الشكل هذا سداسي الاضلاع كما كتشوفوا، recharge par induction كتحطوا التليفون كيتشارجا. وهاد ال accoudoir اللي مخدومة حتى هي ب similé cuir، les surpiqûres verre électrique، فيها حتى هي واحد l'espace de rangement، واحد prise 12 فولت و prise USB كما كيبان لكم. و les sièges راه baquet، الشكل ديالهم رياضي، ال maintien فيهم مزيان، boîte à gants فيها مساحة ديال التخزين، عندكم واحد الكروشي في الجنب، مساحة اخرى ديال التخزين في الجنب الاخر. هاد rétroviseurs électrochromes و frameless، triangle 4 signal فين جا، وفيها toit panoramique ouvrant هنا فاش كتحلوا store pare-soleil électriquement، الطوموبيله كاملة ال ciel de pavillon كامل بالبيض. وهنا فاش كتحلوا toit panoramique ouvrant اللي كيزيد في الجمالية ديال الطوموبيله، كما كنقول لكم ديما كيدخل البرد وكيعطي واحد design زوين بزاف. وعندكم واحد البولات هنايا tactiles LED فيهم حتى واحد l'effet cristal، و visière اللي فيها مراية و lumière de courtoisie. وصلنا لاخر فقره في الفيديو اللي هي test drive، غنضربوا واحد الدورة صغيرة بهاد BAIC X55 باش نشوفوا ال comportement routier ديالها في الطريق، وباش نكمل لكم المعلومات كما موالفين في هاد الفيديو هذا. معايا اختي لبنى اللي هي commerciale BAIC، شكرا بزاف لبنى، merci beaucoup اختي اللي عطيتينا من وقتك باش نصوروا الفيديو. غتلقاو ال numéro ديالها تحت ال description اللي بغى اي موديل يتواصل معاها. اول سؤال لبنى، هما les finitions اللي disponibles في هاد BAIC X55 la première génération؟ كاين فيها 3 finitions، كاينه la LV2، la LV3 و la LV4. LV4 هي هذه النيت اللي خارجين بها، هي ال haut de gamme، هي العامره. oui. اللي كتجي bien équipée، فيها اخر la technologie كما قلت لكم. puissance ديالهم ثلاثة بحال motorisation؟ motorisation وحده، essence 1.5، 4 cylindres، كي développer 185 chevaux. 185 chevaux، 275 نيوتن متر في ال couple. donc حتى في les accélérations ديالها وفي les relances راه كتجاوبكم. les performances ديالها راه ما بيهم 0 7.9 secondes، وال vitesse maxi 195 كيلومتر في الساعه. les prix ديالهم، شحال الاثمنه ديالهم لبنى؟ l'entrée de gamme كتبدا ب 25 و 300 و la full ب 29 و 800. اللي هو prix raisonnable جينا نقارنوها ب la concurrence. هاد les prix هادو clé en main؟ clé en main. ولا جا شي واحد من الطرف ديالي ان شاء الله؟ على الراس والعين. code promo امين تورنادو، ولا قال لك تفرج في الفيديو. اللي جا من طرف امين تورنادو، bien sûr une réduction très très exceptionnelle. شي geste commercial، عارف غادي تهلاي. على الراس، bien sûr. puissance fiscale ديالها 9 ديال les chevaux. Exactement، اللي كتجي فيها الضريبة او la vignette 650 درهم. وال consommation ديالها شحال كتاكل الطوموبيله؟ Alors une consommation qui est mixte 6.5. Donc واخا essence ما كتاكلش بزاف، و dépend على حساب ال conduite، ياك؟ كما كل واحد على حسب le conducteur. حيت فيها les modes de conduite éco، normal، sport و smart. حتى هي. الا كنتو مخدمين climatisation، كما كنقول لكم ديما، الا كنتو كديروا des accélérations، بطبيعة الحال غادي تكون consommation طالعه. ديما ما كيكونش واحد الرقم اللي exact. ال garantie شحال كديروا ديال الطوموبيل؟ Garantie de 6 ans. D'accord. ولا bien sûr le client ما يديباسيش 150 000 كيلومتر. Pièces de rechange ديالها disponibles، ياك لبنى؟ الناس ما عندهمش مناش يخافوا، كلشي موجود. بالعكس، هي normalement اللي كيهضر مع les marques chinoises كيقول les pièces de rechange. D'accord. هذا هو التخوف اللي كيكون عند الناس الاغلبية ديالهم. Effectivement. Et normalement par rapport les pièces de rechange، حنا dès le premier coup كنوريو le client le stock اللي كاين، d'accord، كنوريو bien sûr la mémoire ولا la partie intime ديال le stock كيف ما كنقولوا، ainsi que bien sûr les prix. Donc كلشي كاين، الناس ما عندهمش مناش يخافوا. ما عندهم مناش يخافوا. D'ailleurs en fait نتوما غادي تجيو وغادي تشوفوا بعينيكم de quoi s'agit-il. ال showroom فين جا؟ في برنوسي، ياك؟ في البرنوسي، جينا في حدا الازهر الى كوميكوم. هذا هو l'importateur، ياك؟ L'importateur exactement هو كوميكوم. و les modèles الاخرين اللي disponibles عند بايك، قولي لنا. Par rapport les modèles اللي كاينين، كاينه la U5 اللي كتكون une berline، كاينه la X35 اللي كتجي SUV compacte، كاينه la X55 اللي هي هذه، وكاينه la X7، ça veut dire كبيره، SUV familiale كبيره. وكاين des arrivages قراب ان شاء الله. كاين جديد. خصهم يديروا la cloche، يتابوناو، ديما الجديد غادي يلقاو عندي. ان شاء الله. La concurrence كتنافس مع شانغان CS 55 plus، جيلي سيتي راي اللي déjà صورتهم ليكم، اللي ما شافهمش يدخل يتفرج فيهم. ال conduite ديالها راه مزيانه، ال volant راه maniable، ساهل فاش كتحكموا فيه، وعندكم هنا toit panoramique ouvrant اللي كبير وكيزيد في الجمالية ديال الطوموبيله، كيعطي واحد ال design زوين بزاف. هاد l'écran هادي Apple CarPlay، Android Auto. Exactement، فيها كلشي وفيها حتى واحد l'application اللي كي بالنسبة à part الناس اللي عندهم سامسونج، عندهم واحد l'application كي تيليشارجيوها، comme ça كيكون عندهم كيتباسكولا plutôt عندهم l'écran في هنايا. Boîte كتجي فيها automatique DCT، double embrayage، سبعة ديال les rapports، donc كتمشي مريحه في الطريق. وغادي نديروا لها mode sport. هادو هما les modes de conduite اللي كاينين، كاين confort، éco، smart و sport. غنديروا لها sport باش كطلع كاع ال performance ديال الطوموبيله، كتعطيكم هاد l'animation بالحمر. الطوموبيله راه كتجي traction، كتدفع بالروايد القدام. هانتوما هي التسارع ديالها. الطوموبيله راه stable كما كتبان لكم. هاد les retours ديال الموتور كتسمعوه حتى هوايا. وهاد l'écran 10 pouces كما قلت لكم هي اللي فيها ال système multimédia. شكرا بزاف لبنى، merci beaucoup اختي اللي عطيتينا من وقتك. وشي اضافه اخيره؟ بغيت غير نقول لكم باللي les marques chinoises c'est l'avenir. Dans tous les cas اللي احتاج شي information، شي معلومه، voilà ال numéro التليفون ديالي غتلقاو في la description. غادي يتواصلوا معاك وغادي يسولوك، انت joignable، كتجاوبي الناس. مرحبا، avec un très très grand plaisir، on est là pour vous bien sûr. قبل ما نكونوا des commerciaux كنكونوا des conseillers اللي كننصحوا bien sûr la clientèle ديالنا. ومرحبا، merci beaucoup امين، ça fait plaisir. شكرا لكم، نشوفوا ان شاء الله في شي موديل جديد ان شاء الله. ان شاء الله، مرحبا. كتبوا لينا نتوما في les commentaires اش من موديل ديال البايك بغيتو نصور لكم ان شاء الله. وكاينه واحد la surprise كما قلت لكم جاية soon. يلا تهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. Peace.